كانت الأمور بحول الله مضبوطة جدا، سنستقبلهم في أريحية تامة وربي يبارك فيكم إن شاء الله. حجنا حجة عطرة، ربي يحفظكم ويخليكم إن شاء الله. وصلنا لأرض الوطن بخير، نشكر مجهودات المسؤولين على استقبال والحفاوة، استقبالنا بالورد والحفاوة. نسأل الله العظيم أن يتقبل منا إن شاء الله حج مبرور وذنب مغفور لجميع الحجاج إن شاء الله.